عيط ليا وانت نقطع عليه وزيت نمره وريتها لصاحبتي، قالت لي اويلي هذا راه الياس المالكي. قلت اويلي والله ما انا، اقسم بالله ما انا. غيكون شي واحد في الواتساب داير تصويرتي وهي شافت ال profil كيما طرا لي انا مع فاتي جمالي نهار قلت لكم هاي كتصوني فاتي جمالي، راه غا دري هاز داير تصويره. والله ما انا، ما نصونيش لك، ما صوني حتى الاكرام الدغ، هاهي كتصوني دابا انا غنقطع عليها. ها هي حنا اللي جبدناها هنا لا لا عليه، ها هي اكرام الدغ ما جاوبتهاش، عاد غنجي غنصوني لك انت هكا فكر حد جفاف، اش غنصوني ندير بك اختي هويام، راه ما كنجبدك. لا اختي شكون هو؟ ممثل مخرج شكون هو؟ قالت لي واحد اش باغا ندير لك، باغا ممثل ولا مخرج؟ وخيبه باغي ممثل ولا مخرج. تشوفي الفيديوهات ديالو نهار هي الاخرى ما درتهاش. علاش؟ العين تابعاني وتهديدات العين الاماراتي تهديدات شي باغي يدخلني شي دوك صحاب القنوات واتساري تجلسي بغيت. الله يسلمك، مسكينه مريضه داك المرض الاخر ديال الطلاق الاخر، عرفتي داك المرض.